تجاهوي يا ميثايل، تجاهوي. ميثايل، ودي أبحث مع شمر وأريد أسمع رأيك بي. خير يا نايف. ميثايل، يشهد الله إنك ما خبثتي لي خاطر بيوم من الأيام. شلون أخبث لك خاطر وانت سرورك يسرني وزعلك يزعلني؟ بارك الله بيك، بارك الله بيك. هيا يا نايف، وش هو الأمر اللي تريد تبحث معي وتسمع رأيي بي؟ ها؟ هو الصحيح أنا أهرج معك وأنا هيبان. ليه يا نايف؟ قول وش هو؟ الصحيح أنا ودي أتزوج من فلحة بنت رشود، وش قولك؟ فلحة؟ إي فلحة. هذا شيء يخصك يا نايف، انت اللي تريد تزوج، والراي رايك والشور شورك بعد. ودي ما تواخذيني يا ميثايل. لا يا نايف، توكل على الله، واللي تريده مني انا العناك به. ما تقصري، ما تقصري ابد يا ميثايل، بارك الله بيك. والحين روحي طلبي لي اياها. تفضل. يا فلحة، واكليني يوبا. لله يوبا، أنا الحين تعشيت وهذا عشاك، تفضل. يوبا يا فلحة، بي عندي سالفة، لو تدري بيها يا تسرج ولا تزعلج. وش هي يوبا؟ نايف اليوم بحث معي، يريد يطلب يدك. هذه سالفة، وما أدري عاد وش هو رايك. هذا شيء يعود لك يوبا. انا يا بنيتي ودي رايك، ولا تنسي ان بي عنده ضره. مساكم الله بالخير. يا هلا يا هلا. ودي يا ميثايل. هلا بناي. الله بالخير. قوي. هلا هلا بيك. قوك يا عم رشود. الله يقويك. يا هلا بيك. كيف الحال؟ شلونك يا ابو فلح؟ يا هلا بيك. تفضلي تفضلي يا ميثايل. اقعدي اقعدي يا ميثايل. يا الله يا حي الله. حيا حيا يا عم رشود. تفضل. انا امنع الفنجان وميثايل عليها الجواب. اشرب القهوة يا نايف، اشرب اشرب. لا لا لا، ما اشربها. لا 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 يا ابو فلحة، حنا ما نشرب القهوة غير اللي جينا لجله تقوله بشربيه. حياكم الله، وش هو؟ حنا نريد فلحة لنايف. انتي تطلبيها يا مثايل؟ اي. اخاف تعكر عليك حياتك. توكل على الله. ان كان هذا هو الراي تراها مبروك عليك يا نايف. الله يبارك بيك يا عمي، الله يبارك بيك. وترى يا عمي، انا ودي اتزوج بالحال.
يا شعيلة يعونك يبا. يا بنيتي لزوم تروحين وتباركين بالعرس، الخوف النايف يعتب علينا. توكل على الله يبا. خير إن شاء الله. أنا أشهد أنك أصيلة، وبارك الله بيك يا خيتي يا مثايل. وبيك يا أخوي. يا مثايل خير يا فلحة؟ أشوفك قاعدة من غير شغل، ولا مركنا علي أشتغل للبيت؟ شغل البيت أنا قمت بيه، وانت خليش متريحة ولا تتعبي حالك. وين الخبز يا مثايل؟ وكاد بعدك ما خبزتي. هالخبز موجود، وإن شان تريد أطعمك بيدي حياة الله. وش تريد أكثر من اللي سمعتي يا فلحة؟ سمعتي مثايل يا فلحة؟ إيه، هالجواب قدامك لا بقفاك، معروف وش هو جوابها. كل اللي تقوليه صحيح، لكن هرج القفه ما هو من عادتي. شاطرة بالكلام، مثل الأفعى اللي تلسع وتندس. الله يسامحك. يلا يا نايف. الله يهداك، الله يهداك. أنا أشوف مثايل تشتغل كل شغل البيت ومتحملة غلطك بعد. وش تقول؟ بخاطرك اشتغل؟ لا لا، يعني اللي تقدري عليه، اللي تقدري عليه سوي. زين. مرة ثانية هقول لك بارك الله بيك. وبيك يا أخوي. العقل زين، العقل زين. وش أخبار فلحة يا رشود؟ عز الله يا صايل، تحكم وترسم هالبيت. شلون؟ تاركينها على فالها. يقولون انها ما تحترم ضرتها. اي، من هو اللي قال؟ الناس تفنن يا صايل، ما بيوراهم غير القيل والقال. عاد هذا اللي نسمعه. المهم زوجها راضي عنها. نايفتي ونا. أقول نايفتي ونا يا مسايل. لولاه مشغول ما تونا يا فلحة. وعلامك تحكي معي من خشومك؟ ردي علي زين. انت بس هندزي حالك ووازنيها زين. تعايريني؟ قليل الحس يا فلحة، كود حد يمر ويسمع الصوت ويقولوا نسوان نايف يتهاوشن. هذا اللي هامك يقطع شنينك، ولا انقهرتي لجل نتي زين النايف؟ الله يساعدك على عقلك. علام عقلي مخبولة؟ هي فلحة، أنا عندي شغال، لا تلهيني بكثرة الكلام. أنت متصددة وأنا مشغولة، فكي عني. علامتشن علامتشن علامتشن. تونيت يا نايف. كنت عند الحلال. والحلال ينسيك فلحة؟ لا لا ما نساه. أقول يا رشود. يا خير. الزوم ترشد بنتك. علامها بنتي. الناس يقولون إنها طول يومها وهي بالمشاكل. يا صاحي، ما دام زوجها راضي عنها ليه الهرج؟ يا طويل العمر، أنا يعني من باب النصيحة، واللي منك ما يخلى من همك. إي صحيح صحيح، لكنها متفاهمة هي وزوجها.
عيلة تعبي قربتك؟ ايه. مش عيلة، وش رايك تصيري ثالثتين؟ تريد تتزوجني يا نايف؟ ايه ان وافقتي. كل شي نصيب. يعني ابحث الامر اليوم مع ابوك؟ اللي تشوفه يا طويل العمر. زين ما يخالف، سلم عليك. اقول يا رشود يا خير، العقل اللي مع مثايل يساوي 100 حرمه. مثايل وكاد شايفه شيء وساكته غصبا عنها. ساكته يا متروك، وش طالع بيدها؟ الامر كله بيد فلحه. تدري لو فلحه تشترط عنايف تطلقها. لا يا رشود، لزوم انت تقنع بنتك لاجل تحترم مثايل. مثايل بعد ما هي قليله، الظل بالبيت تعاكس فلحه. يا رشود انا اللي عارف وشايف. انت تمنعيني يا فلحه؟ اي امنعك. زين الايام بيننا ونشوف. يعني زالت مني لجل قلت لك ابوي بحاجته المال بلكي تساعده. اي ما هو انت تزعليني منك كثير يا فلحه، نوبات اشوفك مثل شمس الشتاء تظهر وتختفي، نوبات اشوفك بالبيت تقول انك رعيه البيت، ونوبات اشوفك تقول انك غريبه. ما يصير يا فلحه. ما هذا اللي اقدر عليه. هذا اللي تقدري عليه؟ زين انا عارف شلون اعالج الامر. شلون؟ جيعاني وبجهز لك الزاد. لا يا بنيتي ما بنفسي، اكلت عند متروك. يبا اشوف نايف لفة. نايف؟ اي يبا. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. جوك جوك يا عم صاير. هلا هلا. كيف حالك؟ عساك زين. هلا هلا حياك الله. تفضل. حيا حيا عم. يا الله. هلا هلا. أقول يا عم صايل. تفضل. أنا جايك بطلب وأرجاك إنك ما تفشني. خير إن شاء الله. أريد شعيلة زوجتي اللي. شعيلة؟ إي شعيلة. وش الكلام اللي أسمعه يا نايف؟ هذا اللي جاك طال عمرك. يا نايف أنت راعي تنتين وتريد الثالثة؟ اي وش بيها يا عم؟ الشرع جاز لي باربعة. صحيح. يا نايف انت عزيز عندي واللي جيت بيه حياك الله بيه، بس يعني الزوم نسمع رأي شعيلة. اي ما يخالف نسمع. يا شعيلة. يا عونك يبا. سمعتي وش قال نايف؟ اي يبا. وش رايك؟ الرأي رأيك يبا، واللي تشوفه زين أشوف أزين. العادة مبروكين على بعضكم. الله يبارك بيك يا عمي. الله يبارك بيك. لأجل إني أحبك يا نايف. إيه لأجل إني أحبك ولأجل خاطرك لزومة يحمل. ما تقدري تاخذي نايف مني. اخذته منك غصبا عنك. مسحوبه من لسانك يا شعيله. لساني ما هو قدر لسانك. قلني من الصوت، قلني من الصوت يا حريم، قلني من الصوت، فضحتني بين العربات. قلني. ما
ملعوني ظلمتك يا مثايل. أنا أشهد إنش طويلة الروح عفيفة لسان. أبد أبد شعيلة ما تخطي رشود، الخطأ كله من بنتك فلحة. وليه ما تقول إن بنتك شعيلة تجرهم فلحة حين بعد حين؟ على كل حال نايف يعرف المخطية من المظلومة من حريمه، الطولة كشافة وتبان الحقيقة. صحيح. إي صحيح. ضبي لسانك زينلك. ما أنا طويلة لساني يا شعيلة الفتنة، أنت اللي لسانك طويل وزومقص. انتبري وسكتي، لو نايف حافلك كان ما تزوج عليك. لولاه مو حافلني كان ما تزوجني. علامتك علامتك يا حريم، طول النهار وانت انت ترادن البنقار كل العرب تسمع صوتك. يا نايف. علامتك. يا انا يا فلحه بالبيت. وانت يا فلحه. اي يا انا يا شعيله بهالبيت. هذا قولك انا الاخير. اي زين، ما دام هذا قولك انا الاخير كل واحده منك تدور اهلها. يلا كل منشن خضرة وجلالها عليها. لا يا نايف انطيهن فرصة لاجل يتفاهمن. خلاص كلمة وطلعت مني وما تعود. يا نايف انت هذا اللي تريده؟ إيه يا مثايل، هذا اللي أنا أريده. ترى يا مثايل زوج الحريم مثل سايس الخيل، وأنا سست فلحة وشعيلة. شلون؟ ولقيت بي فرق كبير بينك وبينهن. أنا؟ إيه أنت يا مثايل. أنا ظلمتك كثير لكنك صبرتي وتحملتي، وأنا هذا الشيء ما انسالك إياه أبد. تألمتي وما ظهرتي ألمك وخفيتيه. أنت يا مثايل ينطبق عليك المثل اللي يقول أصيلة وتسهل على مربطها.